السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونومست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال التتمة ديال الشرح ديال المادة ديال الفيسكاليتي. هذا الجزء 11 بارتي 11 اللي غادي يكون الابيزود الثامن بالنسبة لا تاكس سيغ لا فالور اجوتي. في هذا الابيزود ديال اليوم ان شاء الله عندي لكم ابليكاسيون ديال لا باز امبوزابل، الحاجة اللي شفنا في الفيديو الماضي. قبل من نبدا لكم الابليكاسيون ديال لا باز امبوزابل، عرفنا شنو هو لا باز امبوزابل، اللي سيدير لا باز تاكسابل على تيفيا، داك المونطون اللي كنخدعوا ليه تيفيا ولا اللي كنضربوه في لوطو ديال تيفيا. دونك قبل ما ندخل لكم هاد لابليكاسيون هادي، نحاول انني نهضر لكم على لي طو دو تيفيا. بالنسبه لا فيسكاليتي ماروكين كاين 4 ديال لي طو ديال التيفيا. هاد 4 ديال لي طو مقسمين على جوج ديال لي كاتيجوري. الكاتيجوري الاول هو الطو نورمال ديال التيفيا. الطو نورمال ديال التيفيا هو 20%، معروف بحال لي زوبيراسيون ديال الفون دو مارشانديز ولا اكسيتيرا. كاين لو طو ريدوي. هاد لو طو ريدوي فيه 3 ديال لي طو. كاين 14% 14% تيكون على الترونسبول الكتريسيتي باغ اكزومبل. كاين لو طو ديال 10% 10% كيكون على لي زوبيراسيون بونكير. كيكون اوسي على لي بروفيسيون ليبرال ا كاركتير باغ اكزومبل جوديسيير، يعني كيكون مثلا على هذوك المعاملات البنكيه، تيكون على دوك المعاملات مثلا اللي عندها واحد الطابع اللي هو قانوني، بحال باغ اكزومبل هذاك نوتير ولا باغ اكزومبل شي حاجه اللي عندها علاقه بالقانون. اوسي كاين لو طو ديال 7%. لو طو ديال 7% اللي كيطبق على لي زوبيراسيون مثلا بحال ديال لو بوتابل ديال الماء الصالح للشرب. دونك هادو هما لي طو دو تيفيا. كاين طو نورمال اللي هو 20%، وكاين طو ريدوي اللي هو فيه 3 ديال لي طو 14% 10% et 7%. دونك نشوفوا هاد الابليكاسيون. L'entreprise Alpha fabrique et vend différents types de machines à l'état neuf. Elle a vendu le 18 octobre 2019 une machine dont les éléments de la facture se décomposent comme suit. Donc les montants là sont des montants hors taxe. Donc le prix de vente de la machine est 180 000 dirhams, remise accordée 3%, frais d'emballage 7 000 dirhams, transport forfaitaire 8 400 dirhams, assurance et installation 1 300 dirhams, frais de montage 15 000 dirhams et intérêt pour le règlement à terme. اللي كنتو عقلتو راه درت لكم طريقه باش كنحسبوا لا باز امبوزابل. كاين شي حوايج كيتزادوا وكاين شي حوايج كيتنقصوا. دونك travail à faire, la question: calculer la base imposable à la TVA et la TVA exigible, c'est-à-dire la TVA collectée ou la TVA facturée. Donc, نرجعوا الفيديو الماضي من درت لكم على لا باز امبوزابل. قلنا لا باز امبوزابل هو دونك هو داك البري توتال ديال الفونت زائد لي زاكسيسوار ديال الفونت ولا لي روسيت اللي كيجي من الفونت، بحال اش؟ بحال الترونسبور، بحال لومبالاج، بحال لي زانتيغي بور ريغلومون ا تيرم، بحال لي دروا دو تاكس باغ اكزومبل لي دروا دوان، لي تاكس انتير دو كونسوماسيون، لي تاكس سبيسيفيك ا سيغتان. بالمقابل كاين شي حوايج اللي كيتنقصوا، بحالاش؟ بحال لوكا ديال لي 3 زير، يعني الرابي، الرميز، اسكونت، ريستون. هادو سو سون دي ريدكسيون، سوا دي ريدكسيون فينانسيير او دي ريدكسيون كوميرسيال. دونك نرجعوا دابا الاكزرسيس ابليكاسيون ديالنا. دابا كيفاش غنديروا باش نحسبوا هذا؟ دونك ها هو سوليسيون. دونك اول حاجه البري دو فونت دو ماشين. البري دو فونت دو ماشين هو 180 الف درهم. دونك حنا ديجا قريتو في الفاكتور من درتوها في الكونطابل جينيرال ديال السيمستر 1 لي زوبيراسيون كورونت. عرفتوا بان هادوك لي 3 زير، هنا ليكزومبل ديال الروميز اكوردي ضروري خاصو يتنقص. دونك الا زدنا نقصنا داك الروميز
اكوردي 3%. كيفاش تحسبتو؟ جدينا 180 الف درهم ضربناها في 3% عطاتنا 5400 درهم. دونك يعطينا النت كوميرسيال اللي هو 174600 حيت هاد لي 3 زيغ يعني الروميز لي ستون اكسيتيرا كيتنقصوا. دونك هادشي علاش نقصتهم. اسمو كنزيدو لي فري دومبالاج 7000 درهم، ترونسبور فورفيتير 8400 درهم. حنا لا زدنا ترونسبور فورفيتير هنا. الترونسبور فورفيتير معروف بانه كتكون التيفيه ديالو 20%. كاين واحد النوع اخر ديال الترونسبير باغ اكزومبل لو ترونسبور اللي كيكون اسوري باغ ان سوسيتي دو ترونسبور كيكون 14%. دونك عندنا لاسيرونس اي انستالاسيون حتى هو كيتزاد 1300 درهم. فري دو مونتاج 15000 درهم تيتزاد، وزائد لي زانتيغي بوغ ريغلومون ا تيرم. كلشي هادي الشيء يعطيني لا باز امبوزابل. هذا هو لا باز امبوزابل 213600. دونك هاد لوبيراسيون اللي هي اوبيراسيون اللي هي نورمال يعني فون ديال اون ماشين. دونك لو طو ابليكابل سيغ سيت اوبيراسيون اي لو طو نورمال دو 20%. داكشي علاش التيفيا غادي تكون 20%. كيفاش تحسبتها؟ شديت لا باز امبوزابل على التيفيا ضربته في 20%، عطاتني لا تيفيا collecté par l'entreprise ولا la TVA facturée la TVA exigible هي 47720. دونك هذا هو النت ا بيي تي تي سي اللي هو لا سوم ديالهم اللي هو 256320. نتمنى انكم استفدتوا من هاد لابليكاسيون هادي. المهم واخا هادشي راه شويه تري فاسيل يعني غير وريتكم. بالنسبه للفيديو المقبل نهضر لكم على البروراتا يعني كيفاش كنطبقوا التيفيا الا كانت عندنا بروراتا. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء في فيديو مقبل. نهاية سعيدة.